الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى، أخوكم وابنكم المجاهد في سبيل الحق، المجاهد في سبيل الوطن، المجاهد في سبيل العرض، محمد صديق إبراهيم. الحمد لله القائل: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. الحمد لله القائل الذين قال لهم الناس: إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم، فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله الذي كلفنا بالجهاد ولم يزألنا من النصر، وما النصر إلا صبر ساعة، وما النصر إلا من عند الله. نحن الآن أمام واقع وأمام حقائق، لابد من إننا كلنا كشعب سوداني وكقوات مسلحة لابد من إننا نفهمها ونعرف تماما وما نستهين بها وما نستهتر بها، ألا وهي حرب معركة الكرامة، حرب الوجود، وهي أن نكون أو لا نكون. إحنا بالنسبة لنا خدتنا تاريخ واضح بالنسبة لنا نحن كشعب سوداني متوكلين فيه على ربنا سبحانه وتعالى، واثقين فيه من ربنا سبحانه وتعالى إنه هيحقق لنا نصر أي عدو، أي متخاذل، أي جبان ما كان متوقعه. نحن الآن حنقف على قلب رجل واحد وحنكون صفا واحد مع القوات المسلحة، ودي فرصة ذهبية لأخواننا في الفرقة الأولى، في الفرقة الأولى مدى اللي انسحبتوا لسنار. آن الأوان أن ترجعوا شرفكم الفقدتوه، آن الأوان يا سنار ويا سنجة ويا قضارف ويا الفاو تقيفوا مع أخوانكم في القوات المسلحة، تقيفوا مع أخوانكم في ولاية الجزيرة. آن الآن يا ولاية نهر النيل أن تحرروا مناطق العدو، آن الآن يا نهر النيل أن تحرروا منطقة المصفى، آن الآن يا نهر النيل أن تحرروا منطقة الجيلي. والله العظيم تحرير الخرطوم البوابة بتاعته واضحة، البوابة بتاعته واحدة ليس لها ثالث وليس لها ثاني. والله العظيم اتحدنا وانتصرنا ويتفوقنا، والله العظيم ربنا ينصرنا ويرضينا رضا والله ما في بشر كان متوقعه. نحن متوكلين على الله، كل المدن انتفاضة شعبية، كل الولايات تعبئة شعبية، كل القوات المسلحة، كل الشعب السوداني صفا واحد، جيش واحد، شعب واحد. نحن بالنسبة لنا بإذنه تعالى متوكلين على الله، ما في رجعة، والله واثقين صغة عمياء في ربه سبحانه وتعالى إنه حيوفقنا وإننا حينصرنا. زي ما العدو بيصور نفس الفيديو ده بيقول لك أنا جايك في مدني وبتلقاه في نفس اليوم خشلك جوا مدني، والله نحن ما نخاف، ما نخاف إلا من قائل الحق، وما نخاف إلا من ربه سبحانه وتعالى. نحن جايينك يا العدو في أي مكان كنت، نحن جايينك من سنار، نحن جايينك من سنجة، نحن جايينك من الفاو، نحن جايينك من القضارف، نحن جايين لك من جوة الجزيرة، نحن جايينك من نهر النيل، نحن جايينك من الشمالية. بإذنه تعالى كلنا على قلب رجل واحد وتحت قيادة واحدة وهي قيادة القوات المسلحة، كلنا صفا واحد مع القوات المسلحة، ما عايزين متخاذل. وأي زول يقول لك أنت كاشف موقعك وأنت موري العدو جايك، ده زول متخاذل وده زول جبان. والله العظيم تغاتل في الحق أقسم بالله يا ربنا ما يخذلك، والله العظيم تغاتل في الحق أقسم بالله العظيم ربنا انصرك. يوم واحد واحد معركة وجود، معركة الكرامة الكبرى، معركة أن نكون أو لا نكون، وبإذن الله متوكلين. بالنسبة لنا هنا في ولاية نهر النيل، الناس بيتصلوا من أبو حمد والعبيدية وعطبرة والدامر وشندي، اللقاء في شارع التحدي. أي زول يجي بسيفك، تجي بفرارك، تجي بسلاحك، تجي شايل لك مولوتوف، المولوتوف أهم حاجة. أي زول يعبي نص قزازة بنزين تجدع فيها قيطان، تشيل كبريتك، تشيل زنادك معاك، نحن جاهزين متوكلين على الله. كفاية كفاية إنه أعراضكم قاعدين جوا البيوت وكل يوم خايفين إنه في أي وقت ممكن يخشوا لهم المرتزقة دين. كفاية إنه أطفالكم الآن جوا البيوت والله النوم ما بيقوا ينوموا مرتاحين، لأنه متوقعين في أي وقت في كابوس اسمه الدعم السريع، في مرتزقة،
في منتهكين، في معتدين جايين عليكم الآن على الأبواب. والله ما تمشي تلاقوا العدو ده برا، والله العظيم والله ما يقيف منكم. لازم تثبتوا للعالم، لازم تثبتوا للمخطط العالمي إن السودان لسه بخير، إن الشعب السوداني موجود، إن القوات المسلحة موجودة. أخواننا داخل القوات المسلحة والله في أمس الحوجة لنا إحنا كشعب سوداني، والله في أمس الحوجة لنا إننا نقيف معاون في صف واحد، وبإذن الله يوم واحد نحن متوكلين على الله. كل متخاذل وكل جبان ألزم بيتك، وكل شجاع وكل قادر على المقاتلة في سبيل الوطن وحماية العرض فليتوكل على الله. أقسم بالله عمرها الشجاعة وعمر الوقوف مع الحق ما نقص من عمر الراجل، وأقسم بالله عمر الجبن وعمر الوقوف مع الباطل ما طول من عمر الراجل ولا زاد من رزق الراجل. نحن متوكلين على الله ومارقين وقاصدين الله وخلينا الورانا لله، وما النصر إلا من عند الله. الله أكبر، الله مولانا ولا مولى لهم، الله ناصرنا ولا ناصر لهم، ولا نامت أعين الجبناء. نتلاقى بكرة يوم واحد واحد في كل الولايات في كل المدن، نهر النيل نتلاقى في شارع التحدي، عندك سماعات بتاعت حماس تجيبها، عندك سيف تجي شايله، عندك فرار تجي شايله، عندك سلاح تجي شايله. احنا ذاتنا كشعب سوداني متوكلين على الله وواقفين مع القوات المسلحة وما حنخزيكم بإذن تعالى. واقسم بالله إلا الخزلان يجي تاني من القوات المسلحة نفسها، وما النصر إلا من عند الله. الله مولانا ولا مولى لهم، الله ناصرنا ولا ناصر لهم. الله أكبر، الله أكبر ولا نامت أعين الجبناء، الله أكبر، الله أكبر ولا نامت أعين الجبناء، الله أكبر، الله أكبر، وما النصر إلا من عند الله. يوم واحد واحد كل الشعب السوداني تطلع مكبر بالله سبحانه وتعالى، إن النصر آت لا محال، إن النصر آت لا محال. صدق الحق الذي وعدنا به، صدق الحق الذي وعدنا به. بسم الله توكلنا عليك يا الله. يوم واحد واحد كل الولايات وكل المدن متوكلين على الله ومتوجهين نحو مواقع العدو. والله لن نخزي القوات المسلحة، والله إلا الخزلان يجينا من القوات المسلحة. الله أكبر ولا نامت أعين الجبناء. بسم الله توكلنا عليك يا الله.